إذا ودعت شمس اليوم الأخير من سنة 2024 وأصبحت في آخر ليالي هذا العام، وأنت في انتظار أن تسمع صرير بوابة العام الجديد وهي تفتح، يا له من حدث يحتاج منا إلى وقفة تأمل قبل وقوعه. ألق نظرة متأملة إلى الخلف، إلى هذا العام المنتهي الذي ستغادر بوابته بعد قليل. ماذا فعلت فيه؟ لو نطق هذا العام، أتراه سيكون شاهدا لك أم عليك؟ انظر إلى السجاد الطويل الممتد الذي ظللت تسير عليه مسيرة 365 يوما. إنه ينطوي الآن طيا، يطوى ويطوى معه كل ما طبعت عليه من آثار وخطوات، وكل ما كتبت عليه من أحرف وكلمات. هناك مساحات مضيئة تشهد لك بذكر وطاعة وفعل معروف، وبين الطيات أجزاء سود ملطخة بالذنوب والمعاصي، والسجاد يطوى ويطوى ولم يبق إلا الجزء الذي تقف عليه الآن، وبعد قليل سيطوى هو أيضا. ليصبح لك سجل كوني يشهد غدا بما عملت فيه. سجل اسمه عام 2024. ترى ما الأثر الذي تود طباعته على سجاد هذا العام قبل أن تخطو آخر خطوة وتتركه؟ كن عالي الهمة وانهض وافعل شيئا تفتخر بحفظه في سجل هذا العام. حاول أن تسجل هدفا في الوقت الضائع كما يقولون. إذا ضاق بك الوقت وشعرت أن السجاد يكاد يسحب من تحت قدميك، فلا أقل من أن تقول 3 وبقلب حاضر: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، فإنها تغفر الذنوب وإن كانت مثل زبد البحر. وإنك إن فعلت ذلك تكون قد غسلت سجادك في لحظة من كل آثار الذنوب والمعاصي، واحتفظت بسجل نقي طاهر لا ذنب فيه ولا معصية. والآن انظر إلى الأمام، تقدم نحو البوابة المفتوحة أمامك، نحو السجاد الأبيض الجديد المفروش بين يديك. حذاري من أن تلوثه من الخطوة الأولى. قف قليلا قبل أن تخطو عليه بقدميك، وأسأل الله أن يلهمك في عامك الجديد الهدى والسداد. ثم عقد النية على أن تفعل في هذا العام من الطاعات ما لم تفعله من قبل. انوي فعل الخيرات ولن تخسر شيء، فإنك إن لم تستطع فعل كل ما نويت فلن تخسر أجر النية. احرص على أن يكون عامك المقبل أفضل من الماضي، حتى يكون خط سيرك إلى الله في صعود لا هبوط. وكل عام وأنت إلى الله أقرب.